اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل كلمتين في موضوعات الكويك ريفيو للكلينيكال ميديسن، واللي بنعملها ان اديشن لحاجتنا الاخرى كلها تكمل ان شاء الله، فما فيش قلق يعني. بقيه الليكتشرز النيورولوجي الاي كي جي ترينر الى اخره كل ده يتعمل قادم قريبا ان شاء الله. هنا حبيت اعمل بعض الكويك ريفيو للكلينيكال ميديسن بأسئلة سريعة كده. يعني مثلا هنا بيقول لك intravenous drug addiction can typically lead to mitral valve affection. هو الحقيقة الإجابة دي typically غلط، false. الانترافينوس دراج ادكشن ده typically بيطلع على الرايت اتريوم ترايكاسبيد فالف ويعمل ترايكاسبيد فالف اندوكاردايتس typical معاه. فيقول لك دايما حتى اي عيان يونج ايج ويجي له انفكتيف اندوكاردايتس على ترايكاسبيد فالف وما يكونش بالذات عنده هيستوري اوف فالفولار ليجن، يعني بتيجي على نورمال فالف، لازم افكر في انترافينوس ادكشن وعمل له فانجل انفكشن راحت عملت ترايكاسبيد فالف اندوكاردايتس. فهنا يوم ما الاقي انترافينوس ادكشن تيبيكالي تو مايترال فالف افكشن، لا الاجابه فولس. هي تيبيكالي بتعمل ترايكاسبيد فالف افكشن، وده مش فيه بعد شويه. ولازم في الكلينيكال اكزامينيشن كتير بيتخفوا ويحاولوا ما يقولوش موضوع الادكشن ده. فمهم قوي الكلينيكال اوبزرفيشن على ايد العيان لو في يونج ايج شاب وعنده انفكتيف اندوكاردايتس for unknown reason على normal valves قبل كده ترايكاسبيد فالف بالذات. نبص على الايد كده نلاقي الماركس بتاعه حقن الانترافينوس ادكس بياخدوا الحقن هنا. طبعا الميرمرز بتاع ترايكاسبيد فالف انا مش هنسى امتحاني مع الله يرحمه الدكتور حسني شاهين استاذنا واستاذ البطنه كلها. كان مش هنسى سؤاله الشهير اللي هو كان فاكر انا حاله كان فيها ميرمر وكانت ملخبطه مايترال ولا ترايكاسبيد، لان لو الاتريوم كبير قوي ممكن تلاقيها متجهه الناحيه دي شويه. فقال لي الكلمه الواحده اللي تشخص بيها دي مايترا ولا تراكاز؟ اقول له خلي العيان ياخد نفس. قلت له لو اخد نفس كل الميرمرز بتاع ترايكاسبيد فالف غالبا ممكن تزيد. هي دي اللي بيشخص وجود ترايكاسبيد فالف ليجن او ابنورماليتي، اللي هو الميرمرز بتزيد مع الانسبيريشن. مهم قوي لان بيزيد الفينس ريتير، يزيد الفلو اكروس الترايكاسبيد فالف ده. ولكن ما علينا، اللي هو الانترافينوس ادكس مشهور عندهم الليجن في الترايكاسبيد rather than الميترال فالف. الصوره دي بيقول لك فانجل اندوكاردايتس is highly suspected in this echo. الايكو ده فيه يعني لا سمح الله حاجه تقول لك دي فانجل اندوكاردايتس yes or no، او الاجابه ترو ولا فولس. يلا عقبال ما ارتشف رشفه اخرى من الفنجان. جميل. الاجابه بصراحه هنا ترو. الايكو ده بيخليني اسسبكت فانجل اندوكاردايتس. ليه بقى؟ ادي الاتريا وادي الفنتريكل اهو، وده الترايكاسبيد فالف اهو في الحته دي. شايفين الحته المبقلظه دي الكوره دي؟ ادي فيجيتيشنز بتاعه بيج فيجيتيشن واضحه، ما هياش حاجه صغننه، دي كبيره قوي دي على الترايكاسبيد فالف. يوم ما الاقي بيج فيجيتيشنز بالمنظر ده دي تيبيكالي بتاعه الفانجل اندوكاردايتس اللي مشروعها تبقى بيج فيجيتيشن. فانا عندي هنا الاتريا والفنتريكل ترايكاسبيد فالف اهو في الايكو، وادي البيج فيجيتيشنز دي. يوم ما الاقيها افكر على طول في فانجل اندوكاردايتس. فالاجابه هنا فعلا ترو. وجود الايكو ده والبيج فيجيتيشن على الترايكاسبيد فالف، ادي الرايت اتريوم الفنتريكل، وادي اهي الفيجيتيشنز واضح حجمها كبير قوي على الترايكاسبيد فالف. سؤال اخر لطيف. this medical condition دي مع the medical condition associated with this physical finding can aggravate several cardiac manifestations. هل الإجابة دي true ولا false؟ الكونديشن دي معاها مع medical condition معينة. الميديكال كونديشن دي ممكن تاجريفيت الكاردياك مانيفستيشن. يعني يهمني وانا باكزامن العيان كارديولوجي ابص على الضوافر هنا اهوت، نعم يهمني. والكونديشن دي مع حاجه بتاثر على الفانكشنز بتاعت الهارت جدا. ودي حاله كويلونيكيا
اللي هي سبونينج اوف نيلز بتحصل مع السيفير ايرون ديفيشنسي انيميا. طبعا وجود ايرون ديفيشنسي انيميا شديده ممكن تعمل لي اريثميا لو في اريزموجينيك فوكس، تزود الهارت فيلير، تزود لان مفيش اكسجين رايح لعضله القلب، تزود الكاردياك بين في عيانين الانجينا والاسكيميا، بقى كوانتيتيف وكواليتيف كمان هنا اهوت ايه، نقص اكسجين رايح للقلب. فاللي هنا اهوت الفيتشر دهيت نعم true if I found it's a medical condition associated معاه اللي هي severe iron deficiency anemia, spooning of nails, كويلونيكيا. دي تيبيكالي اللي بتبقى في الضوافر، ونحط دروب اوف ووتر على الضفر تلاقيها ايه فضلت ايه عليها لانها عامله زي المعلقه، وتلاقي دروب اوف ووتر موجوده ايه هنا اهو. ده من الحاجات تساعدنا في تشخيصها. ونبص على ضوافر العيان لان دي ممكن تكون ايه حاله سيفير ايرون ديفيشنسي انيميا اجريفيتنج كل المشاكل اللي عنده، سواء شيست بين، سواء بالبيتيشن، سواء هارت فيلير زايد من نقص الاكسجين اللي لعضله القلب. كل دي اسوشيتد مع السيفير ايرون ديفيشنسي انيميا اللي هي تيبيكالي معاها ممكن يبقى معاها ايه كويلونيكي او سبونينج اوف نيلز. شرحه برضو الكونديشن الاسوشيتد مع الفيزيكال فايندنج دي كان اجريفيت الكاردياك مانيفستيشنز معنا في كلينيكال كارديولوجي، فبنريليت الاشياء. نعم 1,000,000% ونبصم بالعشرة. طبعا دي حاله بالور واضحه جدا في الكونجنكتيفا، والبالور الجامد ده مع الانيميا اللي هي ممكن تاجريفيت هارت فيلير، تاجريفيت الاسكيم البين بتاع الكوروناري هارت ديزيز، نقص الاكسجين للقلب، وتاجريفيت البالبيتيشنز والاريثموجينيك فوساي، ممكن تبقى مور ستيميوليتد في حالات الانيميا، ممكن تزود الاريثميا. وده يقول لنا حاجه، لما اجي اعالج عيان من هارت فيلير او من اريثميا او من ميني كاردياك كونديشنز، شيست بين، كوروناري هارت ديزيز الى اخره، لازم ابص على العيان على بعضه، ابص على صوابعه في الاكزامينيشن يمكن معاه ايرون ديفيشنسي انيميا، ابص على العين يمكن في الكونجكتا يعني في انيميا برضه. كل دي لازم حاجات ايه تتعالج، ويت كان significantly improve الميديكال كونديشن بتاع ايه هذا ايه العيان. فيبقى كده اهوت ايه بصينا بصه سريعه على كام سؤال كده اهوت اللي هي كانت الايه الانفكتيف اندوكاردايتس بتاعه الترايكاسبيد فالف، وشفنا صوره ليها، وشفنا اللي هي البيج فيجيتيشنز، وشفنا الكويلونيكيا والبالور، الاثنين دول مع الانيميا الجامده اللي ممكن تاجريفيت سيفرال كاردياك مانيفستيشنز. والى اللقاء مع فيديو اخر جديد سواء في الكلينيكال ميديسن او في الموضوعات الاخرى. all will be added. انتوا بس سبسكرايب للشانل واعملوا نوتيفيكيشنز عشان بس ايه تجي لكم الحاجه ايه على طول اول ايه ما تنزل اول باول ان شاء الله. وان شاء الله الفتره الجايه يبقى فيها شغل مركز وحلو باذن الله. والى اللقاء قريبا باذن الله. شكرا.